Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. عندنا راني فرحان حيت جاي انونسي لكم un nouveau concept اللي غيكون هو question du jour ولا سؤال اليوم. وهذا الكونسيبت غيكون عباره عن دي فلوغ باش نعيشوا ادق التفاصيل بيان سور ونعيشوا اللحظه كاملين. وسؤال اليوم غيكون فين يقدروا يقراو الوليدات ديال النواصر والوليدات ديال الدروه من الابتدائي حتى الباك. وقلبت ولقيت ان كاين واحد لو جروب سكولير فاليرين اللي كيتواجد بين الدروه والنواصر. وزيد قلبت في لي فوتو لقيت ان هاد الجروب سكولير il mérite d'être visité. Donc c'est pour cela نمشيو الجميع نشوفوا هاد لي جروب ونخليكم في التالي ديال لا فيديو باش نشوفوا لي بوين فور لي بوين فيبل ديال هاد ليكول. ا تو دو سويت. السلام عليكم ومرحبا بكم في جروب سكولير فاليريان. يلا بينا ندخلوا دابا. اول حاجه اللي هي التدابير الاحترازيه كما كتشوفوا معايا هنايا. دونك بوغ اوبليغاتوار في الماسك وعطاونا هنايا معقم نديرو حتى حنايا باش نمشيو لا التوتاليتي ديال الاحترازات. عندنا السيد كيدير لنا. السلام عليكم. السلام مرحبا بك لله يخطيك. تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم سيدي يوسف. مرحبا. انا هو اللي عيطت لك على لا فيزيت غيدي ان شاء الله ديال ليكول. واش يمكننا نبداو دابا؟ يمكننا نبداو. لله يخطيك. ميرسي بوك. سكو جي روماركي دو بلوس انه هو خا طالع في الدروج كتلقى التدابير الاحترازيه ملصقين بوغ ان رابيل ا شاك فوا كما تشوفوا معنا في الدروج. هما شاك فوا كتلقاو التدابير الاحترازيه. اي سا سي اون بون شوز. دونك اون تيرمين نوتر فيزيت. دونك مانتونون on va voir la grande section. واحد القسم اللي غنوريو لكم دو سويت من هنايا سور كاميرا. دونك on va demander واش يمكننا ندخلو. بونجور. يمكننا ندخلو. ميرسي بوكو الله يخطيك. بونجور. دير باي باي. دير باي باي. دير باي باي. غنشوف. برافو. فيك لابيسي. برافو. دونك بغينا نشرحوا شنو كاين في زعما شنو كديروا في لو بروغرام. سور ليكرون انتراكتيف انك كديروا دي جو. يمكن تشرح لنا دو بلوس. اليوم عندنا لو دومين ديال لا ترانسكريبسيون ديال لوتي دو كومونيكاسيون اي ديكسبرسيون لانغويستيك. سويت لهذا لو دومين كيكونوا عندنا بليزيور اكتيفيتي بيان سور اللي كنخدموا بهم بالطابلو انتراكتيف. باغ اكزومبل حنا كنخدموا بواحد لو بروغرام وهذا البروغرام كيعطينا لا بوسيبيتي انه يكون عندنا واحد لو جو انتراكتيف. باغ اكزومبل هنا كوم فو فوايي عندنا واحد لو بوستر que les enfants doivent passer pour le compléter. Que vous voyez. En même temps, ils sont en train de faire l'expression orale. Ils vont s'exprimer en même temps. D'accord. Ils vont jouer et s'exprimer. Un exemple vraiment. D'accord. Alors, les enfants, qui veut passer? D'accord. Alors, qu'est-ce que tu vois? Ils sont quoi? Des vagues. Allez, des vagues. Vas-y. Alors, on va tu les placer. Alors, on va voir. Non, je sais pas. Je vais essayer. Allez. Bravo. Bien ici. Comme ça. Bravo. Dis-moi, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Allez. Bravo. Et alors, vas-y. Allez, vas-y. Encore. Essaye de chercher la bonne. Bravo. Bravo. Bien ici. Comme ça. Bravo. Alors, qu'est-ce que tu vois? Qu'est-ce qu'il fait? Il pleure. Il saute. Il saute, il se plante. Allez, vas-y. Bravo. Bien ici toi aussi. Bien. Hop. Comme ça, bravo. Attendez, à tour de rôle. Allez, vas-y, tu choisis. Alors, qu'est-ce qu'il fait? Il nage. Il fait quoi? Il nage. Bravo. Allez, vas-y. Bravo. Comme ça. Bravo. Donc merci beaucoup. C'est trop gentil. Tu m'as dessiné. Dis-le bye bye. Hop. Bravo. Bye bye. Donc voilà, كما كتشوفوا معايا هذه c'était la grande section كيفاش كيقراو كيفاش عندهم لي كور.
Plein de motivation, plein de joie, plein de bonheur. Et ça fait plaisir de voir ça. Maintenant, on va partir pour voir une autre chose. Les mazal ma عرفت شنو هي اللي غنكتشفوها encore une fois معكم. شنو هاد البلاصه أستاذي؟ هنا عندنا الكوليج ديسي، هذا ليطاج الخاص بالكوليج ديسي. طبعا هنايا حتى لي كلاس حتى الليسي. غادي نشوفوا الاستاذ سعد. الاستاذ سعد حالي في العام ديال السلك الثانوي الاعدادي، هو غادي يعطيك مجموعه ديال المعلومات اللي كتعلق. السلام عليكم. السلام عليكم، بخير صحه؟ مرحبا، الله يخطيك اسيدي. الله يحفظك. عافاك بغينا نديرو اون فيزيت ديال لابلاص ديال الكوليج والليسي. كلشي بخير. الله يخطيك، الله يحفظك سيدي يوسف. ميرسي بوكو، الله يخطيك، شكرا. مرحبا. دونك في هذا اللقاء هذا عندنا كوليج، عندنا الكوليج من هذا الجهه والليسي من جهه اخرى لوط كوتي. دونك نشوفوا الاقسام. عندنا لي طابل انديفيديال، يعني كل تلميذ كيريح البلاصه ديالو. وبطبيعه الحال لايزاسيون كاين شراج من لي دو كوتي، كاين من على برا ونجي كلشي كيكونوا بلي بافيت ديالهم. كلشي ديال لي بافيت ديالو. داكور، اوكي. قبل ما يدخل القسم عندنا هنايا المعقم. الاستاذ كيهز المعقم واش يعقم لهم يديهم كاملين. بطبيعه الحال كيدوزو من الباساج تيعقم لهم يديهم بواحد بواحد عاد باش يدخلوا الاقسام. سا مارش، اوكي. دونك هنايا قلتي لي كاين لا بارتي ليسي، هنايا كاين لا بارتي كوليج. يمكن في الاقسام لا ميم شوز، ما كتبدل حتى شي حاجه. لا بحال اوكي. دونك شنو الحاجه اللي كتكون هنايا؟ عندكم دي لابو، عندكم كاين هاد لاصال دو ليكتور. كنديرو هنايا دي زاتولي دو ليكتور سوا فرونسي اونغلي اي عرب. كيبداو قصص كيقراوهم تيديروا ريزيمي. المهم اساتذه خدامين معاهم شاك سومين شاك 15 جور تيديروا ريزيمي ديال دي زيستوار اكسيتيرا. هادشي مالوغوزمون حنا ما كانش عندنا. دونك راهم تبارك الله عليهم ليفوليسيون ديال سميتو ديال القرايه، تبارك الله راه ماشي اللهم لك الحمد. دونك كما كتشوفوا هذه كانت لا زون ديال ليكتور. دي ليفر بالعربيه بالفرونسي. هنا كاين حتى لونغلي. كاين حتى لونغلي. عندك دي ديكسيونير هادو فوالا لونغلي. دونك ils font des résumés في الدار وكيجيو عندهم. On va passer maintenant de voir une autre salle. هي نشوفوا المختبر. تشوفوا المختبر. وكاين حاجه اخرى هي ان المكاتب ديال المديره ولا ديال الحارس العام كاين مع التلاميذ، يعني كيكونوا مع الوليدات، يعني حاضرين معاهم كل كبيره وكل صغيره. اوكي. ومتبعين معاهم. حاجه مزيانه باش ما يحسوش هما براسهم انه كاين شي واحد من فوقهم، كتولي بان سيستيم فاميليال. سا سي بيان. دونك هنايا لابو مختبر علمي. دونك هادو لي ميكروسكوب. اوكي. الكرامات ديال البيداغوجيك ساينتيفيك باش كيخدموا الوليدات. هادو لي بوستات تيخدموا بهم حتى هما، تعرفوا بهم بزاف ديال الحوايج. دونك هنايا كاين ماتيريال، عندنا ليكتريسيتي. سي بيان. هادو كيديروا واش كيمشيو كيكولوكتيوهم هما ولا شنو كيديروا لهم بالضبط؟ هذه كان جابها الاستاذ باش كيوري الوليدات شنو، يعني كيوريهم شحال كيفاش كتاكل كيفاش كتعيش. سي بيان. وبغاو يحملطوها باش يخليوها عندهم هنا في المختبر. فهمتك. هنايا ديال المهم عندهم تبارك الله ماتيريال اللي يقدر كاين هنايا لاناتومي، لا ميكانيك. هنايا بسميتو بسميات كل وحده. اوكي. دونك شاك سميتو شاك سيكسيون عندها الماتيريال ديالها كامل. هنايا لا جيولوجي. سي بيان. لي زيسبيس ولا شيمي. ماتيريال دو لا شيمي. لا شيمي. سانسيرمون انا هادشي كيما هي بعدا المكبرات هادو انا عمري كنا كنيتيليزيوهم. دونك الماتيريال كامل باش التلميذ يقرا ويستافد ويعيش ليكسبيريونس كلهم موفرين هنايا. وكاين بعض التجارب اللي ما تيستعرضوش الاساتذه يديروهم بحكم لي برودوي شيميك كيكون شويه صعيب وغيزك على الوليدات، تيديروهم لهم هنايا في طابلو انتراكتيف. عندهم لو طابلو انتراكتيف. باش الوليدات كيشوفوا
Ce que je viens de voir, un petit truc, normalement, il y a des caméras ici, avec des fils d'enregistrement et des disques d'enregistrement, pour la connexion, pour tout. On peut voir les salles, cool shit. La sécurité dans les enfants, donc c'est bien fait, c'est bien pensé, tabarakallah alaykoum. Donc on va voir d'autres choses. Sincèrement, j'ai trop aimé l'école. On a des espaces kbar, de la direction, et ça fait vraiment plaisir de voir ça. Donc là, on est dans la salle du sport, un complexe, les filles bzaf ديال الحوايج. où le groupe scolaire Valérène دارت معاهم une convention باش الوليدات ديالهم اللي تانسكرياو عندهم في هذا العام غيكون عندهم لو droit directement d'avoir une entrée directe et automatique لهذا le club اللي غيكون bien sûr fait piscine, salle de sport, salle couverte de sport اللي غيتعلموا فيها la souplesse اللي غيديروا فيها des activités tout ça. De plus عندهم أنا اللي جاتني surprise هي عندهم une piscine, effectivement عندهم une piscine que je vais vous montrer de suite. المهم نخليكم مع la vidéo تشوفوا chaque salle شنو فيها واش la salle de sport كيما قلت لكم les terrains et aussi pour la piscine. Donc restez avec moi. Hop. Donc هنايا on se trouve le terrain de foot كما كتشوفوا. C'est un terrain avec gazon. Voilà. هنايا c'est fait pour les petits enfants pour واخا يطيحوا ولا شي حاجه ما تكونش une blessure grave. Ou bien sûr je viens d'avoir l'information comme quoi que les enfants عندهم un docteur ou un coach pour le suivi. Là كانت عندهم une blessure كيشوفوا لهم l'état de santé ديالهم واش لا كان هذا واش lui permet de faire du sport ou pas. Donc sincèrement, c'est plus un business, c'est quelque chose. Je trouve que c'est plus bénévole ou plus شي حاجة درتيها pour avoir une meilleure génération plus qu'un business. Donc c'est pour ça, je vous laisse avec la fin pour vous donner plus d'informations. Salam. Sincèrement, c'était une expérience اللي عمرها تنسى من حياتي. واللي فرحتني حيت سورتو انني تفكرت الايامات اللي كنت كنقرا فيهم والايامات الصغر. واللي زيد فرحني انها كنشوف ان لا نوفيل جينيراسيون طالعه بون موتيفاسيون اللي كبيره. نتمنى ان لا فيديو فاتكم وقربتكم اكثر لو جروب سكولار فالاريان وشفتوا معايا التفاصيل ديالها. فلهذا لا بغيتو تواصلوا ولا تشوفوا لو سيت انترنت ولا pour avoir même le numéro de téléphone غنخلي لكم واحد الرابط لتحت في لا فيديو اللي غتبركوا عليه vous allez avoir toutes les informations. كنشكركم على المتابعه ونشوفكم في فلوق جديد مع السؤال اليوم او كيسيون دو جور مع صديق. تهلاو.